ليو يا ليو، امبارح انت تبكي وقايمها واعتزال وجو صاير في الملعب، تعرف خلانا نبكوا كلنا في الكرة الأرضية. تو معقولة يا ميسي بتخلي لنا أكونيا وبتخلي لنا مولينا نلعبوا عليهم في كأس العالم 2026؟ ولا يا كريم العلاقي باب واحد ثب نقول لك الحق، دولار بتسعة ولا والقبينة كل يومين تتفذر بتاع الضيق، والجسم يريد اللعب ولكن العمر بزرد رقم عرفها. وبعد ما روحت بالضبط ريت روحت لقيت ال request زحمة، لقيت الكلبوبات نفسهم هذوك اللي يبعثوا لرونالدو خاصين اللي يقولوا لي ميسي محلاك وانت تدمع، العراقيات يكتبوا لي يا زينك وانت تبسي، لا تبسي لا كسكاس، خليكم مالا من الثمانينيات الاقحوال الازرق وزهرة الكريستال. طبعا قصاه يا ديروا لها مونتاز يا مونتاز، انتوا ليلة بتتفرج على اللقاء. وزي ما قلت لك يا راس قمت جميع الالقاب، ما زال عليه وريت وبطولة الاصدقاء، حتى دوري بريستاميلاد نزري عليه، تنكلموا حتى ركبه يفرينا على ساعة في المانيا. وهاني الامور عندي كاس العالم قمناه وذات الخصمين قمناه. اما بالنسبة لاعتزالي وعدم مشاركتي في كاس العالم والله مش معروف لتوا يا زعيم. مثلا عندك سيرين اعتزلت 50 يوم ولا تتغني، يعني توقع انا مرات في المجموعات ننزل ب track صح، هلبة جمهوري بيتضايقوا لكن الله يسب نقول لك صار لي ضغط جمهور راه في المسيزات، ترى يخصوا لي جمهور رونالدو بدوا يدوا علي، نحس فيهم بدوا يديروا لي حتى خطين في الكاميرون، يخص يدوا علي يا راجل ويديروا لي، نحس فيهم يديروا لي حتى خطين في الكاميرون. في مرة واحد دعالي دعوه قال لي نصلي رزقك تلتوه تحت خصم ودني، هذا سبب كبير راه الاعتزال. بعدين انا يا غالي نبي نركز على حياتي كبابا، فاهم؟ كان ولدي دياغو كبر يا راجل لقيته فتح سناب ويدير في streak حمر حموري وفلاتر يا راجل ومفض خيره لونه مولي احمر في الصور، يركب في السيارة بتاعي يا راجل يصور في ال streak على الفاضي ربعت فيه للبنات، هذا يبي بابا يلهى بيه. اما نور الدين القمله هو الفلايت يا سريدير يفتح فمي تي في وهدرز على النيجيريين، تلقيتها امس مع واحدة نيجيريه يقولها بابا سجل فيكم جول في كاس العالم فخطه، قصدي contrôle فخطه، وبدا يخنب بمفتاح سيارة انتونيلا ويزي يمسي علي في الملعب، هذا يبي بابا يلهى بيه. والصغير انتونيلا تبعت فيه تعطي فيه 5 سنين يسيب حك الطن ما عاد يرد لها في الباقي، حتى هذا يبي بابا يلهى بيه. ريت كيف يا صديقي تيزي يخوف يا راجل، كان ناس عليهم شوية نلقاهم يضربوا فيها بال drugs. باهي ليونيل ميسي، وين حتصب تركيزك المدة الجاية؟ والله يا كريم اليخاندرو لو سمحت. قاعد ما كملتهاش الجملة زي ما نقول لك كريم وبابا واحد. المهم يا صديقي هنا تو زي ما قلت لك بنركز على ثاني، بركز على تو ال social media، فبتبدا ركزوا على اليوتيوب مع بالناس، ندير سكتسات وزو هيك فهمت كيف؟ واللي يسأل في الزو قول له الزو برق، واللي يقول لك محلاك قول له وانت برق. نسدوها دعايات، مرة ديداس، مرة ليبيانا، مرة بدا، مرة التي ستبي، فهمت حاجة احوال. سمعت ان عندك نسبه في سكفالي مكرونه في ميامي. لا بالنسبة لموضوع سكفالي مكرونه درت فاري نو بيكا مضبطها، هو خدا سكفالي المكرونه وانا فرت عليها في سكفالي مزيلات بس شباب معاه يقدروا الدوف ولا ب9 جنيه وبنديروا لهم تخفيضات تضبطها في البثة سكينة ايوه هم يستعملوا في السب. هذا المقطع برعاية تيتانيوم موبايل. بما انكم كملتوا الفيديو شو رايكم نستغفروا في ال10 ثواني اللي فضلوا، والسلام عليكم.